تلتهم الكم يا طريح بتطلعوا عكتاف غناها الخلود بمطلعوا. سنتين إلكم يا طريق بتطلعوا عكتاف غناها الخلود بمطلعه. التوب للمستو يا ابن حمدان اخلعوا معاندتني شداك تمك اخلعوا. عيبوا علي. التوب للمستو يا ابن حمدان اخلعوا معاندتني شداك تمك اخلعوا. والموت يلي والموت يلي فيه انتو بتسمعوا غير ما اجي مش راح بيفري مبتعوا. كل عمره ينتظرني تا اجي وقتي 17 ولد البلشي شوب العشمال وعلى اليمين. انشبهتني الطفل المحبي والحنين بتكون بالنسبة لي بعدك شنين. ويا موت وديني على جناح الامين وخلي سنين المقلبه تضحك لسنين. لو ما الخمير تموت معاش العجين وما بتخلق قيمه الدر التنين. اوعى كل حال الموت للشاعر خنود وما بيرحلوا بكير الا الخالدين. العجين ولا بتغلقين في الدر التمين. وعكل حال الموت للشاعر خنود وما بيرحلوا بكير الا الخالدين. يبقى في إنا على حدودك حدود إن شاء الله منفحر حصرني بعين اليهود. فولا اللي قصرت تتخلد بأرض الوجود بأرض البنى عشكلك كتار الخلود. طيب يلي قصدت تتخلد بعرض الوجود بعرض الفنا عشكلك كتار الخلود. فلا حسبك وردي من زرار الورود اكتر من الشهرين ما الها وجود. وارزي انا الطيات عطرب ومحسود والنزر عشعش بين عود وبين عود. وانت قصدت للموت في روحك تشوت كل الفضل كل يمين الفضل يا وعيون. صوت للوريه قبل الحوام لما بعمر بعمر عرفات الخلود. لما
يا ابو عينين سود سود للورد يلي بينتهي قصيد. ان قلت سكرت الارز ومشاروا البعيد سكون الشهيد الكون من الحزنعيد. اتوفى بعمر الورد واندبت النشيد وخلت خلود الارز قصيد الحميد. ممكن ما بيبرق عيد استقلالنا من قول الله يرحم طراب الشهيد. الشهداء ما كانوا ولاد مثلك يا فطيل الصغير فيهم كان عمره 40 وانت انقذت تموت نحن راضيين ومن شان نحمل طفلتك مش فاضيين. الشهداء ما كانوا ولاد مثلك يا فطيل الصغير فيهم كان عمره 40 وانت انقذت تموت نحن راضين ومنشان نحن انتقلتك مش فاضين. سجل على قبرك عبارة يا حزين فارس جبر خي الشباب الميتين من داب بيته للقبر عمره انتهى وبالصين رح يخلق بعد 4 سنين. جيت عالي المنزلي ولو مت مش راح دخلك عمنزلي. لو برضى يديك معش فارس اختي مثال تفكيرك من القلب يخلي بكتب على قبري عبارة مسجلي يا ارض جوعي ومن واحد رابي كلي. العنكوت لو ما بكثر عمره ينجلي ما شربت خمرة معدقة يا ابو علي وتاركته نهول عليك المسألة. اسأل لي وقيس واسألني الي اللي بينتهي عمره بربيع العاشقين افضل من اللي بيموت موتة ارملي. ترهن من مقام الإمومي لا تهيب.
تبيع. كلمة حرام لسانك لا تبيع، وترحم من مقام الامومي لا تبيع. العنكوت لو منشيب على الاسم الرفيع متلك دقي حصرهم بايام الربيع. بسن الصبع لو مت يا طفل الربيع انحسب عبرة من حياتي لا تضيع. لو تموت امك بلد كنا منخسرك، لكن بموضة ارمل بحنا طبيع. يمشي معي ويكون للواجب مطيع. اكروح بعدولي برج بالعربي مبيع، السلطان يعقوب الجبد قدره رفيع. روح بعدولي صاحب القلب الهديع. روح بعدولي شخص بسر الشميع. روح ابعتولي الدم لونه رجيع. روح ابعتولي الشاعر الاسم فظيع. ابعتر الصبع لو مت يا طفل الرضيع نكسب عبرة من عياتينا تضيع. لو تموت امك بنت كنا منخسرك، لكن بموتة ارمل ربحنا طريق. الدكور صافيح القفير. اتركني اتركني احصد الطفل الصغير، واستكثر جهودي بهالكون الكبير. يا ريت ما لفيت من لفة حرير، ويا ريت ما تعرفت عخشان السرير. معروف كل انسان ان عم يصير ابنه الخطيب يتشرع تقرير مصير. او ابني حيقولي نبض لعلاجي كتير، يا ريت ماتت بنت بالعمر القصير. كانت ما ضربتني خطيب ارض ما فيها طهار لا ضمير. يسقوط لما من طريق الزلمزيح. يا منبر ارفعني على الجب الفسيح، وبيعد خلودي عن زبونات الضريح. امك الجابت عالخطية مش صحيح، جابت بطل جابت ذكي وشاعر فصيح. لو كل ام خلفت جابت خطا، ما كان مريم خلفت عيسى المسيح. Oh,
بتحتلها تقدر تربي بظل مريم كلها. مريم العذراء اللي الطهر بيشيلها يسوع اصلهم عرايس كلها. وهو طلع يسوع عمره قصير من غسلة الدم والخطايا كلها. لك اكوي وصارك عرف مرة بالحسام شو دخلك مع ثاني يا ابو وجه حام. طيب يسوع ما توفى صار بسن الفطام من بعد رقم ثلاثتين في القبر نام. ومن بعد ثالث يوم ابن الرب قام ونور جاء وصار للعبارة والسلام. وروح لما يعيش ألف ومئة عام وكون سفينة وركب على البحر عام وشدد وزيد آدم دين واحترام يطلب على التاريخ يمشي للأمام. ما كان خلق بعده مسيح ولا نبي كان انتحوك على الدنيا السلام. ومن بعد ثالث يوم ابن الرب قام ونور جل وصلى الأبانا والسلام. وروح لو ما يعيش ألف ومئة عام ونشر سفينة ومركبه على البحر عام ويفرض على التاريخ يمشي للأمام وجدد نسل آدم بقيمة واحترام. ما كان خلق بعده مسيح ولا نبي كان انتهوا إلا على الدنيا السلام. وينك وينك يا نوح ارجع من دار البقاء نوح لدين شعيب خلصنا بقى. اوي عرض حتى بخوارب في طرابك عثمان الزندقة. ويا موت علق لي حبال المشنقة بالموت في طائفي وتفرقة. ويا دين يا عايش بنفس مقلقة شو بدك تنوح باسمك ما التقى. الكفر العرطة يصير في عندك ثقة من الشرنقة بهديك بدل معرقة. لو ما تموت الشرنقة بعمر الزول بخينا عايا من حرير الشرنقة. ركابها تبساح في تمشي زحف على ركابها. الشرنقة من دخلها اصحابها بتموت طبعت الغريب ديابها. الشرنقة من دخلها اصحابها بتموت طبعت الغريب اتيابها حالها يلي بتغلق بابها. الله يغمق تربتك وتربها. طيب تكلل شمال
بتكون اتعملش ما بتكون يا ابوي بغابها صوت الفنا مفشى وعصرفة نابها عاها يلي بتغلق بابها الله يغمق تربتك وطابها وليش ما بتكون لبو بغابها صوت الفنا مفشى وعصرفة نابها والمعجة اللي بتكون مثلك لي اللي مفهوم بالدنيا جوها ثيابها مسيرك مش مساكي بقى مسيري ادركني انتهي وعقل جنوني حاجي اكفر وسخر ضميري انا نعشي وانتو بتعرفوني رفيق واخ والدمع الغزيري انا نعشي وانتو بتعرفوني رفيق واخ والدمع الغزيري انا ان الوداعة والليون خلطت للحب شحني عافتيري دعوا يا دياب لازم تاكلوني تتشوفوا عجينة وخميري دعوا بصيخ العبودية بحوني شابوا الالهام منك يتعصيري تهوض بتربة المجد اخبروني مع تراب المعري والحريري وقولوا يرحم الام الحنوني الفقيري عاشت وماتت فقيري انا مش بس نعجي بتحسكوني عرباني مع دياب الجزيري انا بهرني بنبلبل شكوني وعي طفل البراءة عسريري انا شمعة ودموعي بيحرقوني اوعى الجراح بين الدوب غيري وحريني للعيون اللي ولعوني حميكاتي مثل طفلي صغيري وحتى بآمن بغاية صنوني انا بدلك على الحشي الكبيري اسأل ارزة بلادي ومصوني صفر الامر مش عيبي علي وبخاري طلع دريني علينا وبخاري طلعت سنين وقصير آه دخيلك يا سما الشعر افتحيلي دخيلك يا سما الشعر افتحيلي شبابيك اكترت ولا تجيلي وخالد للسما رب العطل أفاعة وترك خالد لتصوير الفضيل وقلت ينفضرك بليل المجاعة فجاهي أصفر ونفسك زليلي يا خيلي
بك يا فم الشعر افتحي لشبابيك افترد ولاك شلي بخارك للسماء بطل اطاعه عنهم ليالي طوال يحكي الوعي منهم كل نوعية نادي الثقافة بحماكي للثقافة معين عن جامعات الدنيا بالعلم يجنينا نعم الشبيب الكريم الفيهين عصرخة الوعي منهم كل نوعين هو اهل البقاع اللي معنا اليوم مجتمعين صاروا الكرامات في اغلب نواحينا ومنهم عرفنا الحقيقة بين دنيا ودين وكانوا قلمنا بهدانا وحد ماضينا